مع ميمو خطوبتك مش هتبوظ. لو حلاقك مش موجود استناه وما تستعجلش عشان ما تبقاش دي النتيجة. افضل اختيار ليك هو ميمو. يا رب الاقي سيد جوه، ولو مش موجود يبقى اي حد والسلام بقى، اي حد يخلص. ازيك يا جمال؟ عامل ايه؟ الحمد لله. امال السيد فين؟ لسه خارج رايح مشوار. طب مفيش حد يحلق لي بسرعه؟ زي ما انت شايف كله شغال. طب اي حد، طيب الاخ اللي هناك ده مش شغال اهو، اي حد. اللهم صل على النبي. حلويات. طب الاخ ده ما بيعملش حاجه اهو. حسن ما بلاش حسن. مفيش مشكله حسن. لا حسن. ازيك يا حسن؟ اللحظة داء مستنيها من زمان. تجديد انا حسن؟ ايوه يا بيه. طب احلق لي بسرعه حسن الله يسترك. لا بس شكله حلاق شاطر قوي يا جمال. يا نهار اسود، يا نهار اسود، اللي انت قدمته ده يا حسن. اروح اخطب ازاي انا دلوقتي؟ ايه اللي حصل؟ انت ضيعتني يا حسن. ايه اللي حصل؟ انت ايه اللي انت بتسأل ايه اللي حصل؟ انت مش شايف يا جمال؟ ايه ما هي حلوه اهي. دي حلوه، دي نقرت يا اخويا، نقرت. ما هو لسه ما خلصش. لسه بخلص يا اخويا، خلص وخلص عليا خالص. لو حلاقك مش موجود استناه، ما تستعجلش وبلاش حسن.